السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله نقدم لكم طبق ديال الدجاج المقلي بالقرعه الحمراء المعسله. طبق اصيلي تقليدي على حقو طريقو، كنتمنى انكم تجربوه، كيجي رائع. بالنسبه لي انا غادي نديرو في عراضه. انا كنديرو عاده في العيد الفطر. دابا غادي نديرو في عراضه. كما كتشوفوا عندي 4 ديال الدجاجات. نتوما غادي ديروا القدر اللي بغيتو د المقادير على حساب عدد الدجاج اللي غديروا. بالنسبه لي انا غادي ندير ربطه ديال القزبور، نص حامضه مصيره صغيره، معلقه كبيره السمن، 4 الفصوص ديال الثومه، شويه ديال الملحه، سكينجبير تقريبا غادي ندير معلقه صغيره ديال السكينجبير، معلقه صغيره ديال البزار، كذلك الخرقوم، وشويه ديال الزعفران الحر الا كان متوفر اختياري. غادي ندير هاد المقادير كلها في الطحانه وغادي نطحنها مزيان باش غادي نشرمل الدجاج غنشرملو انا قبل من الليله باش نطيبو، باش كيجي احسن، كيجي لذيذ بزاف بهاد الطريقه هادي. يعني كنصحكم ديروها، اللي بغى يجرب يدير هاد الطريقه هادي. الا ما كانش يمكن لكم تبيتوه ليله كامله، على الاقل واحد الساعه ونص او ساعتين باش يشرب هاد الشرموله، راه كيجي احسن. صافي غادي نطحن كلشي وغادي نبقى نشرمل الدجاج مزيان من الداخل كاع. الشرموله ندخلها لجميع الاماكن. بالنسبه للحامض المصير راني غادي ندير غير القلب ديالو وواحد طريف صغير من القشره، والقشره اللي غتبقى لي غادي نخليها، غادي نلوحها مع البصله من بغي نطيبها. هانتوما الطرف صغير. تقدروا لا بغيتو ما تطحنوش تقردوا هاد المقادير، غير هما قردوهم بالصغيورين من الاحسن. كما كتشوفوا غادي نشرمل الدجاجه مزيان من الداخل ومن برا، وغادي نخليها ترتاح، نغطيها بلاستيك الغذائي وغادي نخليها ترتاح. من بعد ما كدوز ليله غادي نجبد الدجاج ديالي، غنقطع البصل. انا عندي تقريبا هنا 5 البصلات كبار شلطتهم رقيق. درت 2 باقات ديال الربيع حيت غنفرق الدجاج ديال الطناجر. كذلك بالنسبه للماء، كل طنجره غادي ندير فيها كاس د العنبه ديال الماء. العطريه غادي نضيف تقريبا نص معلقه صغيره من كل حاجه في كل طنجره. بالنسبه للماء ما تضيفوش بزاف، من الاحسن نقصوا العافيه حتى التالي وخليو البصل يطلق الماء ديالو باش ملي كنبغيو نقليوها ما كنبقاوش فيها وقت طويل. غادي ندير نصف كميه البصل وغادي ندير العطريه باش نسم البصله. كما قلت لكم تقريبا نصف ملعقه صغيره باش تنسمنا البصله. اما الدجاج غادي ندير باقه ديال الربيع وغادي ندير الدجاج ديالي المعدنوس وكندير الدجاج. دابا انا غنسد عليه، دايره الدجاج البلدي. الا كنتو غادي ديروا الدجاج الرومي من الاحسن ما تسدوش عليه، يعني تخليوها مفتوحه احسن طنجره باش تقلبوه مره هو كيطيب دغيا. كنضيف كذلك غنضيف كاس ديال العنبه ديال الماء في كل طنجره، كاس ديال العنبه ديال الماء. كذلك غادي نضيف الزيت، غادي نضيف الزيت تقريبا نصف كاس ديال الحامض ديال الزيت العنبه. غادي نقسمها على 12 بجوج، وطريف ديال الحامض المصير، هذيك القشره اللي خلينا قبيله غنفرقها على 12 بجوج. صافي دابا غادي نقفل. من بعد نصف ساعه غنفتح باش نقلب الدجاج للجهه الاخرى باش يطيب طياب متساوي. هنا من بعد ما طاب فتحت عليها، غادي نحيد الدجاج ديالي وغادي نديرو في واحد المول اللي غيدخل الفرن. بهاد الطريقه كيكون اسهل، ملي كنبغي نسخنو باش نقدمو كيكون واجد. والمرق غادي نقليه. بالنسبه لكم كنتو دايرين الدجاج الرومي راه خص ضروري يتقلى
يتحمر، سمحوا لي ضروري يتحمر في الفرن. غادي ديروا شويه الزبده او السمن على حساب الرغبه ديالكم وتدخلوه للفرن يتحمر قبل ما يتقدم. انا غادي نسخن فقط، صافي خليتهم على جنب وغادي نمشي نقلي المرقه ديالي. هانتوما كما كتشوفوا حتى توقف البصله في الزيت كتكون واجده. بالنسبه للقرعه غادي انا تقريبا استعملت هنايا كيلو ونص. نتوما غديروا على حساب الرغبه ديالكم، على حساب يعني عدد افراد. غادي ناخذ القرعه، غادي نقيها وغادي نقطعها طريفات صغيورين. بالنسبه للتعتيله غنحتاج السكر والقرفه والملحه والزهر والمسكه الحره. غادي ناخذ القرعه كما قلت لكم، نحيد لها القشره وغادي نقطعها. انا كنقطعها في الاول طراف كبار ومن بعد كنبقى نديرها في واحد الاله باش كنزيد نقطعها رقيق. كل ما تقطعت رقيق كل ما كتوجد بسرعه، لان دغيا هي خصها تذوب يعني تنشف من الماء اللي فيها. وباش تجيكم تقطيعه سهله من الاحسن تقسموا الطراف لقطع صغيره بهذه الطريقه هذه. غادي نقطع كل شيء حتى نسالي الكميه اللي عندي، وغادي نرجع نقطعها. مساعده ديال هاد الاله هذه الا بغيتو قلت لكم تقطعوها باليد، انا درت هذه كتزيد تساعد. من بعد ما كنقطعها كنديرها في مقلاة وكردها فوق النار. كندير النار يعني ناقصه، كنقص العافيه وكنخليها تنشف من الماء اللي فيها، وفي نفس الوقت بمساعده ديال المغرفه ديال الخشب كتبركوا عليها هكذا باش تفرتت حتى ما كيبقاش فيها الماء. كنبدا نزيد العطريه اللي غادي ندير المسكه الحره. درت تقريبا راس معلقه صغيره د المسكه الحره، كذلك الملحه درت شويه، والسكر على حسب الذوق. انا غادي ندير 4 المعالق ديال السكر كبار وغادي نضيف 2 معالق ديال العسل. نتوما ضيفوا شويه ديال السكر على حسب الذوق ديالكم. كاين اللي كيبغي بزاف الحلاوه، كاين اللي لا، يعني ديروا شويه وذوقوا عاد زيدوا او اكتفيوا بالقدر اللي درتو. غادي ندير تقريبا معلقه صغيره ديال القرفه والمزهر. انا المزهر كيعجبني كنديرو شويه بزايد، الا ما بغيتوش نتوما ديروا شويه غير التنسيمه. صافي كنبقى نزيد نشفها. ملي كتنشف اكثر كندير طريف ديال الزبده، تقريبا معلقه صغيره عامره ديال الزبده، ولا بغيتو زيدوا شويه ديال الزيت الروميه. صافي من بعد ما كتقلى مزيان كنخضر بها الدجاج ديالي بهذه الطريقه. كندير البصل هو الاول يعني اللي قليت الدغميره، كندير فوقها الدجاج وكنزين الدجاج بالقرعه الحمراء وكنزينها بشويه ديال اللوز مهرمش. وبالصحه والراحه.